عشاق الصيد والكسبة، مرحبا بكم خوتي الرياس. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحلقة، في هذه الرحلة رقم 16 من برنامج رحلة الصيد. رجعنا معكم للاستوديوهات ديالنا في الدار البيضاء بعد ما دوزنا حنا وياكم 2 الأسابيع من مدينة أكادير اللي غطينا فيها فعاليات العصبة المغربية، فعاليات البطولة المغربية في الصيد بالمياه العذبة اوبن باس موروكو، اللي كان معنا فيها المجموعة من الفاعلين في هذا المجال ديال الصيد في المياه العذبة. اليوم نرجعوا حنا وياكم للبحر ونشوفوا الجديد للبحر، ونشوفوا معنا غيكون معنا السي كمال أرسلان الخبير ديالنا ديال الراديو دوزام اللي كنجيبوا لكم مرة نتحاوروا معاه وناخذوا من عنده معلومات. السي كمال مرحبا بك. مرحبا سي يوسف، والسلام على كاع جميع الرياس وجميع السياده وجميع اللي زالوا من البحر. شكرا لك سي كمال ومرحبا بك مرة أخرى في برنامج رحلة الصيد على راديو دوزام. اليوم الموضوع اللي اختارينا لكم مع السي كمال غنهضروا على واحد المشكل. هو في الصراحة ملي كتشوف في الأول ما كيبانش مشكل، هو كان غنهضروا على هذاك القميم ولا اللدون ولا البلومب اللي كنلوحوا وسط البحر اللي كيستعملوه أغلبية الرياس، اللي ما قلتش جميع الرياس. ملي كنقطعوا، ملي كنشحطوا ملي كنكونوا نصيدوا نديروا سيرف كاستين في جناب البحر، كنشحطوا كنديروا اللدون باش كنلوحوا الطعمه ديالنا وسط البحر لداخل، ومع السخار مع هذاك كيتقطع لينا الخيط ديالنا، وهذاك القميم ولا هذاك اللدون كيبقى وسط البحر. هذا اللدون اللي كيبقى وسط البحر اليوم معنا سي كمال اللي كتب واحد الارتيكل على هذا اللدون، مما خلانا اننا نفكروا حنا نجيبوه معنا يحدثنا على هاد المشاكل اللي كيخلقها هذا اللدون في البحر والامراض اللي قد يسببها، وهذا اللدون واش عنده شي تاثير على الحوت ولا واش عنده شي تاثير على الثروه ديال البحر ديالنا، واش عنده شي تاثير. هذا التاثير واش غينعكس علينا حنا كمستهلكين ديال هذاك الشيء اللي في البحر؟ هادشي كامل غنحاولوا نجاوبوا عليه مع السي كمال أرسلان. وكذلك انتم مستمعين اللي بغيتوا تتواصلوا معنا ولا عندكم شي اسئله للبرنامج ولا اسئله للسي كمال أرسلان، عيطوا لنا ولا اتصلوا بنا في الرقم 0522 67 41 42 باش تشاركوا معنا في هذا الموضوع د الحلقه. وقبل ما نبداو مناقشه هذا الموضوع د الحلقه، كما عودناكم مستمعينا كنقولوا لكم جميع الاحداث وجميع الاخبار اللي كتعلق بهوايه الصيد بالقصبه في مختلف المناطق المغربيه. كما تبعتوا معنا في طيله هذا الشهر يوليوز كانوا كيكونوا معنا مجموعه ليها اللي كنظموا واحد المسابقه اللي سميتها السامر فيش كونتيست. المسابقه اللي هي عباره عن تحدي ما بين الرياس في مختلف المناطق في المغرب ولا في العالم، يعني جميع اي واحد بغى يشارك في هذه المنطقه في هذه المسابقه يقدر يشارك في مكان النوع ديالو. هذه المسابقه كتكون في نهايه الاسبوع، يعني الجمعه السبت الحد، وكيكون كتعتمد على البث المباشر عبر الفيسبوك بها. وفي الاخر ديال شهر 7 غيكونوا النتائج النهائيه وغيتعلن على فائز واحد اللي غيكون هو الفائز بهذا. سي كمال سمعتي بهذه المسابقه ولا اول مره؟ لا سمعت بها. ما شاركتيش فيها؟ لا. كي جاتك الفكره ديال المسابقه ديال كل مسابقه جيده باسكو اون دور توجور ديال المسابقه كتكون تعارف ما بين الصياده ولي دي زاميتي و ايسونج دي زيدي، وهادشي اللي كنربحوا من لي كومبيتيسيون في كل مسابقه كما بيكون النوع ديالها. ولا نعم. معنا دابا عبر الهاتف السي محمود الشطيطي، المسؤول ولا منسق ديال هذه التظاهره الرياضيه اللي غيحدثنا ويعطينا النتائج المؤقته قبل ما تسالي التظاهره. شكون الاول شكون الثاني شكون الرياس، واش مغاربه واش جزائريين، حيت المسابقه سي كاميرا مشاركين فيها من انترناسيونال. السلام عليكم سي محمود. الو السلام عليكم، مرحبا بك. السلام عليكم سي البحياوي. السلام عليكم. مرحبا عليكم السلام. وعليكم السلام سي محمود شطيطي. Kamal, toutes mes amitiés. Merci beaucoup, Zine, merci. الله يكمل بخير. Je vous remercie pour le sujet, le plomb. C'est un sujet vraiment super intéressant. C'est Bhiaoui toujours avec des sujets. Exactement.
هذا واجب ديالنا كنديروا على الواجب ديالنا. سي محمود، قول لي يا سي محمود، فين وصلت المسابقه ديالكم؟ الحمد لله. elle prend vraiment une ampleur. والهدف ديالنا اللي كان ديال ندفعوا الرياض شويه النوكيل. شفنا زعما سور 122 سمكه ديكلاري. نعم. كانت واحد 70 سمكه رجعت للماء. 70 يعني تقريبا النص، اكثر من النص تقريبا، اكثر من النص. وشفنا دي لوبار ديال 26 سنتيم 30 سنتيم يرجعوا لنا. زعما الحمد لله زعما لقينا الرياض في المستوى اللي حضروا معنا في هذا المسابقه. والحمد لله بشويه الثقافه غادا تولي عامه في المغرب كامل ان شاء الله. ان شاء الله هادشي اللي بغينا. وبالنسبه للمشاركات سي محمود، نعم. واش بالنسبه للمشاركات يعني ما بين الاسبوع الاول دابا الاسبوع الثالث اللي داز ياك، احنا دابا دخلنا الاسبوع الرابع، احنا داخلين في الاسبوع الرابع. بالنسبه للمشاركات واش هما نفس الاشخاص اللي كيشاركوا ولا كل خطره كيتنقص واحد كيتزاد واحد، ولا بالنسبه عندكم شي زعما شي تقييم على المشاركات؟ لا سي سامبل. الاسبوع الاول كنا 25 متسابق. نعم تقريبا. الاسبوع الثاني كانوا 70. نعم. ودابا 70 اونتو. دابا حنا كاين 72 متسابق. 72 من 4 ديال الدول، المغرب، فرنسا، الجزائر وتونس. نعم. و 122 سمكه ديكلاري. وعندنا 15 يعني كلاسمون ديال لي 15 بريمي اللي مصيدين. نعم. ومازال ان شاء الله. تقدر تعطينا السميات ديال الثلاثه ولا اربعه الاولين ومنين الجنسيات ديالهم؟ وي هذه نتائج كما قلنا الاسبوع اللي فات، نتائج مؤقته. اكزاكتومون. دابا حنا كنديروا واحد الترتيب ديال التحدي. نعم. بوحدو كنديروا واحد الترتيب ديال نهايه الاسبوع، وعندنا هذاك الترتيب المؤقت الاجمالي من بدايه المسابقه. نعم. وبالنسبه للمسابقه باقي مجال مفتوح اللي بغى يشارك ياك، باش نذكروا المستمعين. مجال مفتوح، ومازال المسابقه حاليا الناس كيصيدوا دابا. يلا دابا لي ديرنيير بليز كاين واحد لادوغاد، وكاين واحد السنور ديال 70 سنتيم. نعم. وكاين بامال ديال النوكيل كان هذاك شارغو، حنبال، داكشي كيرجع للماء مزيان. واللي بغى ينضم للمسابقه راه مازال مجال مفتوح. شنو خصو يدير اللي بغى يشارك في المسابقه باش نذكروا اللي ما تبعوش معنا الحلقات اللي فات؟ هي ودي دابا خص يدخل يسجل راسو كمتشارك في الصفحه ديال اللي ليها كاين دي زيفينمون. نعم. مخصصين، كان ديال الجمعه بوحدو، ديال السبت بوحدو، ديال الاحد بوحدو. نعم. يسجل كمتسابق ويمشي يصيد، يختار المكان ديال الصيد ليبر، التقنيه اللي بغا، بيلوتا، سبينينغ، سيرف كاستينغ، والطعمه بيان سور حتى هي. ومنين يصيد شي سمكه يتم الاعلان عن هذيك السمكه بفيديو لايف بالقياس ديال السمكه. وبالنسبه لهذه الفيديوهات لايف واش عندكم شي معايير، شي شروط على طريقه التصوير، طريقه العبار؟ حيت بيني وبينك انا تبعت هاد المسابقه، تبعتها مزيان. لاحظت ان مثلا شي فيديوهات كتلقى مثلا طريقه العبار ما كتكون زعما مسطره اللي معترف بها، زعما اللي كتستعمل ديال الصياده. كيجيب كل واحد كيجيب هذاك الشيء ديال العبار ديالو، كتكون بعض الخطرات ما كتكونش هذيك التدقيق في العبار. ما درتوش لهم مثلا شي شروط ولا شي فيديو تيب اللي خصهم يديروا بحاله ولا شي حاجه بحال داك الشيء؟ لا هو في الاسبوع الثاني كانت شي 90 سمكه ديكلاري. هذيك 90 سمكه رفضنا 45. ما كانوش
ريسبكت لي نورم 45 لان حنا شنو كنقولوا اون فيديو لايف من المكان ديال الصيد بيان سور ومع لا ميجور في هذيك لا فيديو لايف. كانوا شي بعض لي فيديو بعض المرات ما كيكونش لايف نهائيا، بعض المرات كيكونوا دي فيديو فين كي ديكلاري 4 ولا 5 ديال السمكات في دقه واحده. وكاينين اللي كيبين لا فيديو في الاول فيها السمكه ومن بعد كاين واحد التصويره فيها لا ميجور. دونك حنا عندنا شرط واحد اللي هو لو لايف كتكون فيه السمكه مزيانه وكيعبرها لو سنتيمتر. ماتنون الوسيله باش غادي يعبرها سي سوا 1 متر سوا واحد المسطره. كاين بعض الجمعيات وبعض المتسابقين اللي عندهم مسطره معترف بها ولا خادمينها هما، وكاين اللي كيجيب لو متر كاريمون. ومي كنشوفوا بلي لا فيديو في لا ميجور ني با جوست، يعني ما بداش لا ميجور من الراس ديال السمكه يكون زايد شي 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر كنكوريجيوها. ايوا تبارك الله. وحنا شنو دايرين عاوتاني بلي هاد المسابقه ديالنا حيت حنا بغينا واحد الشفافيه 100%. نعم. يعني كل متسابق يقد هو يعاود الحساب، يقد يشوف. كنحطوا واحد الطابلو كنسميوه لا فيش دو كونتاج. هذيك لا فيش دو كونتاج كنديروا فيها كاع السمكات اللي ديكلاراو، اللي ترفضات واللي ما ترفضاتش، واللي ترفضات ها علاش ترفضات، وكنديروا الحساب ديالها باش يكون هذاك الشيء واضح. و لي ريكلاماسيون ديال الناس سون بريز اون كونت، واذا كانت لا ريكلاماسيون فوندي كنكوريجيو. نعم. يعني الحمد لله لقينا واحد التجاوب مع المتسابقين، يعني متسابقين ريسبونسابل. كنا خايفين زعما شويه من هذاك الشيء ديال لي ديريف، ولكن الحمد لله عندنا رياس في المستوى. ايوا الحمد لله. تقدر تعطينا السميات ديال قبل ما نساليو هذا التدخل سي محمود على السميات ديال الرياس اللي مكلاسي الاولين اللي نقدروا نعتبرهم ابطال المغرب؟ في المرتبه الاولى مغربي من الجمعيه المغربيه للصيد بالقصبه، في سعيد العويني. سعيد العويني هذا دار 2 ويكاند دافيلي، جا هو الاول في الويكاند 2 فوا دافيلي. دابا عنده 35 سمكه و172 نقطه في لا ميجور الاجماليه 170 سنتيمتر. 170 سنتيمتر. كان عنده دي بيل بريز منهم معزات وشرعو. البلاصه الثانيه في مراد المدين، حتى هو من الجمعيه المغربيه للصيد بالقصبه ب 74 نقطه. تابعوا السي مصطفى من فرنسا، دار اون تري بيل بريز ديال واحد الدرعي دو 50 سنتيمتر، وهو اللي رجع بزاف ديال واحد السمكات ديال 30 32 سنتيم رشحها من الماء. اون كاتريام بوزيسيون عندنا سي وديع ابن طاهر من الفريق ديال ليلي هاريها. وكنشير باللي داير جون بروفيت باللي المشاركه ديال الفريق ديالنا ليلي هاريها ني كو اونورير، يعني ما داخلينش في ما يكونش في البوديوم. لا حنا حيت درنا المسابقه بغينا باش الفريق ديال ليلي هاريها حتى هو يشوف لا تكنيسيتي ديالو حتى هو يسوا ميز اون كونكورونس، ولكن اتيتر اونورير. يعني غير كيشارك ماشي باش يربح، ولكن كيشارك باش يعرف النيفو ديالو كي داير. نعم. هادو سي لي 4 بروميي. ومعنا سي غانم من الجمعيات منار دكاله اون 5 بوزيسيون. هذا التوب 5. شكرا لك سي محمود على التدخل ديالك وعلى ديسپونيبل في الصفحه. غيكونوا في الصفحه كنحطوا جميع لي ريزولطا. شكرا لك وتبارك الله عليك. فرصه سعيده. باقي عندك شي سؤال السي كمال؟ سي محمود خليو هذا الضيف هو اذا كان عنده شي سؤال. Bon, je vous souhaite bon courage, c'est Mahmoud, où l'initiative est appréciable.
والله يعاونكم et bon courage continue dans ce sens. Voilà. بارك الله فيك. تبارك الله عليك سي محمود وشكرا لك على انا المشاركه. جوست ان بيتي بوين هو اللي ان شاء الله غادي نختتموا المسابقه ان شاء الله ان شاء الله 30 يوليوز. نعم. بمناسبه عيد العرش. اكزاكتومون كتزامن زعماك ما درناهاش بالعاني ولكن فينا جات واحسن جات عيد العرش. وكان واحد المسابقه اللي تكون في الشمال ان شاء الله وغادي نحضروا لها وبها نديروا الاختتام ان شاء الله. ان شاء الله هذه المسابقه اللي غنحاولوا حنا نديروا التغطيه ديالها. شكرا لك سي محمود على المشاركه ديالك والتفاعل ديالك معنا في هذا البرنامج. والى فرصه موعدنا الاسبوع المقبل ان شاء الله باش ناخذوا تكون هي اخر اسبوع باقي عندك فرصه سي كمال بغيتي تشارك. ايوا من تما انتم ربي تما ان شاء الله ان شاء الله جيت الاخر وتقدر جيت الاخر حيت المسابقه راه تقدر جيت الاخر ودير تجمع عرفت سي اكزاكتومون راه جي لي ريغلومون جو سي كومون سا سباس. ايوا مزيان الحمد لله. رحله الصيد على راديو دوزام. مرحبا بكم من جديد مستمعينا. سي كمال وي خويا قول لي شنو المشكل ديال هذا البلومب اللي كيتلاح في البحر؟ واش عنده شي تاثير على وقبل ما نهضر سمحتي لي على لو بلون نهضر لك على البحر. حنا كاع الصياده واللي ماشي الصياده كاع كنموتوا على البحر. علاش؟ حتى انا توجور قارنت البحر يعني كوريلاسيون ما بين البحر وما بين المراه. علاش؟ حتى البحر جوسكا مانتنون الله 5% de la découverte les océanographes ou les chercheurs اللي عارفين شحال كاين في قاع البحر ديال الحوت. الله ابين 5% بقى 95% مازال سي با انكور ديكوفير. لا ميم شوز بور نسبه لا فام. La femme elle est énigmatique. Elle mérite beaucoup de respect. البحر on doit le respecter. عمرك ما كتحاول tu le braves ولا تمشي كثر منه ولا هادي. Il faut pas jouer avec la mer. Et en plus tu le respectes, plus il te donne des poissons. C'est pour cela كنقول للناس on aime quand on aime d'ailleurs ملي كنا في la compétition تلقى كل شيء يجي une belle tenue charrette, c'est comme pour plaire à la mer. C'est ça la coloration. Donc il faut toujours respecter la mer. Et c'est ce qui me pousse à être jaloux de la mer. C'est comme quand tu aimes une femme, tu es jaloux automatiquement. Donc, je suis jaloux, je la défends coréen, mais depuis longtemps. Le cas d'abord ou le cas de le plomb. Le plomb, القميم الرصاص بالعربية وداك الشيء. اللي خدينا عملية حسابية سهلة. لا خدينا تبارك الله في لو سيت ولا الجمعية ديال رشيد حمامة شحال فيها من الاديرون 160,000 160,000. حنا ناخذوا غير 100 صياد. الا كان 100 صياد كيخرج غير نهار السبت وكيمشي كيلوح باللونسي ديال ان بلون دو 120 غرام. غير 100 سافا فيغ شحال فيها 12 كيلو. هذه نهار السبت نهار واحد. الا درتي في ان موا راك تعطيك 12 فوا 4 كتعطيك ابوبري واحد 48 كيلو. الا ضربتيها في العام كتعطيك اون دومي طون ديال 100 واحد في العام. لكن كيمشيو نهار واحد في السيمانه اون دومي طون. الا كانت 1000 واحد راه اون دومي طون راه كتولي شحال بزاف 500 بزاف كيولي بزاف. راه بحال حاط واحد سي با كومبيان ديال كات وحده اخرى. هاد لو بلون كميتو لوغ معروف هو كي البولي كيلوت لي ريفيير. علاش ملي كيجي من لي زوزين ديال الاندستري واللي كيخدموا بزاف الحديد وداك الشيء كاين لو بلون وكاين الزئبق لو ميركور وكاين الكادميوم. المشكل عندنا حنا كنهضروا على لو بلون وهذا البلون اللي توكسيك بالنسبه لهم. دايور لو بلون لي كونسيكونس ديالو شنو هما؟ سيرتو الدراري الصغار ولا لقينا بزاف الدراري الصغار اللي حتى البلون كاين حتى في الصباغه بالنسبه للدراري الصغار اللي كاينه كيديرها في فمو. وكان واحد الوقيته كان انت في دوك التيوات ديال الماء. كان في تيوات الماء كان في براداتي كان في الكحل اللي كانوا كيديروا العيالات اللي ما كيصابوا شهر. كان في الطاجين دابا اكطوالمون الطاجين اللي فيه سيراميك اللي كيبري راه هذاك لا بريونس ديالو لاصقه غير باللدون. ملي كطيبو كاين بدا دي غوت كيطيح. غير المشكل اللي عندنا جو لو ريبيت تو الطون اون في با سيستيماتيكمون دي اناليز دي بلون بيمي اللي كيسموا بلون بيمي. هي الدوزاج ديال لو بلون في الدم ما كنعرفوش ولي كونسيكونس ديالو كيعطي البلاء ديال الدراري الصغار. ولا مالادي اللي كيعطينا معروفه عند لي سيونتيفيك هي لو ساتورنيزم. وهذاك الساتورنيزم هذاك البلون اللي كيمشي كيلصق في العظومه وكيلصق في كي بروفوكي فقر في الدم دي زانيمي كي بروفوكي مالادي ديال لي غان كي بروفوكي مالادي ديال الكواطر كيعطي دي هيبرتونسيون
ارتيريال كيعطي بليزيور مالادي. غير حنا اون سو دون شربنا في بريردتي ديال الدون وشربنا في هذا التويوات ديال البلون. ولكن حنا كان عندنا واحد المناعه بعدا واحد الجينيراسيون كانوا كيعتمدوا على بعدا البيو كان موجود يعني واخا زعما كاين هذاك البرارد كان في التيوات ديال الماء كان هذاك الشيء ولكن اون كونتر بارتي كان عندك البيو كتاكل تمشي للبحر كتاكل من البحر ما نتفق معك حتى في هذيك الوقيته البحر عاوتاني ما كانش ملوث كتاكل بوزروك خضار كتاكل بزاف الحوايج كتهزهم من البحر وكتاكلهم. ولكن سي محمود ولا حتى في الطبيعه مثلا كتمشي للصيده ولا شي حاجه عطا الله بزاف كان كريم بوش كان بزاف الحوايج يعني من كان عنده واحد المناعه. اما دابا هذا البيض بلدي كان كلشي البقوله كان بزاف اللي ما بقيناش كناكلوا حتى لو مود داليمونطاسيون ديالنا تبدل بزاف. غير سي محمود لا نومبيش با لوتر بحال دابا واخا تكون تاكل مزيان وتكون انتوكسيك او بلون ما هادش الماكله ما دير لك لو بلون انتوكسيكاسيون بلون ولا انتوكسيكاسيون بلون. الخطير اللي كاين سي محمود وهما الناس اللي كيصوبوا البلون. واحد السيد كان كتب لي في فيسبوك بان قلت لي انا دابا خرج داك البلاستيك بلون بالمعلوم بان ما عندي لا اناقه ولا جمال مع اللي كيبيعوا البلاستيك بلون. انا قلت لكم ديروا بوجي ولا كرو ولا شي حاجه ثقيله غير شي حاجه اللي تخرج السبيل. بكري كان عقل على الرياس الكبار كروات كانوا يقولوا الكرو الحجر الصم اللي كيكون في جناب البحر دابا كيقلبوا على دوك الصمات اللي كيكونوا متقوبين كيديروا بها هادشي اللي كاين. وفرنسا راهم بداو في هذاك ديال الحجر اما عندهم بلاستيك بلون ولا دار الاخر ديالهم سيراميك تو كتلوحوا علاش حيت كيحافظوا على لاميغ ديالهم. ودابا اللي كنخافوا عليهم واحد قال لي بون نمشيو نشريو انا كنعاون صاحبي اللي كيصوب البلون سي اونكور بلو غراف صاحبو كيطيب البلون باش كيديروا في المول ملي كيطيبوا كاين هذوك لي فابور ديال البلون اي سون اونكور بلو توكسيك علينا حنا اللي كنمشيو نصيدوا الحوت في البحر. انا قلت لي الا كان عزيز عليك صاحبك قول لي يمشي يصوب البلون بلان اير ويبعدوا على ولادو باسكو لي زونفون اي سون بلوس اتان على لي ادولت لا فام سانت اوسي. وهذا الشيء ما يمكنش نعرفوا واحد مازال عندنا مالوغوزمون في البلاد كي تقول لك مالو مرض ومات ما عندناش لي زاناليز ديفلوبي سا كوت شير اون بليس. حتى كي كيجي الدري كيبدا كيتبلد ما كيقراش مزيان صغير ولا كيكون عنده انيمي اش كيدير ليه كيمشي كيدير لي اناليز دو سون كيقول لك فوالا هي ليموغلوبين ناقصه دونك راه الي انيميك سالينا وكيبقى الدري مريض. علاش حيت كياكل هذيك الصباغه ولكن ما كيبوسيش لي زانفيستيغاسيون باش يعرفوا واش انتوكسيكاسيون او بلون ولا حتى ولي دي كونسيكونس شي طبيعي مزيود به ولا ما يمكنش تزاد به سون انتوكسيكاسيون. كنجيو عند كيبروفوكي دي زافورتمون شحال من المراه كتسمعها راه كانت حامله وخسر لها الولد باش عرفنا شنو لا كوز ديال باش خسر لها بوغ تو شوز كاينه ان كوز هذيك ما يمكنش نحكموا عليها. بزاف د الحوايج كيوقف كيقول لك مسكين لي غانت بلوكاو ليه باش عرفنا بوركوا كيوصل لي راه عنده هيبرتونسيون علاش وصل عنده تونسيون غير هو هذا. غير حنا اون فا ديفونسي الناس اللي لا اون فا با اتوندر توجور هما نو ديكتور لوا لا فرونس نو ديكتي خصهم هما يدوزوا ولا انترديز لو بلون في لو موند. عرفتش نبداو حنا قبل منهم بوركوا حنا تبارك الله المغاربه كاينين كاين لا كرياسيون كاين لي كاباسيتي خصهم غير ان تي بو دارجون. هذا راه كالكان اللي بو سو لونسي في هذا لو دومين يدير هاد لي مول ويبدا يصوب هادو ديال السيمون ارمي اون اسوسياسيون مع دي زانجينيور اللي يعطيوه شي بلون ديال الحجر اللي ما كيتهرش وثقيل ويلونسي سوغ لو مارشي ويكون حتى الا تلح وسط الماء يكون زعما بيوديغرادابل ما غيأثرش على السيما ما فيه حتى شي حاجه السيما وتكون شي حاجه باش يكون ثقيل هذا وغادي يكون يبيعوا ونشريوه. اتونسيون ميم دابا اون اتوندون انا كنصيد كنصيد بالبلاستيك بلون كنصيد ديال الصنف ديالهم كدير 12 درهم وجو سي بان كونت اون نو كونت با السياده كيشري قصبه الاخر كيشري ب 1800 درهم مولين ماشي كلشي مي بون لا ماجوريتي ملي كيعجبو شي حاجه راه كيدير فيها ثمن 12 درهم سي با غاف يدير واحد 50 درهم ويدير البلون ديال 120 و 150 الا كان باغي يقلب على زريقه ولا شي حاجه باش يخرج بزاف و80 الا كان كيلوح في الحجر راه قدامه كوم سا غادي يكون ان بيشور ايكو ريسبونسابل. ما عندوش كما قلنا راه كاين حلول اخرين قلتي قلنا بوجي يقدر بوجي قديم ما خدامش يقدر غير حجره ولا الصمه حجره مازال البوجي فيها ان تي بو دو بلون داخل كروه حيت لو فير il s'oxyde ولكن دابا هذاك لو بلون كيدوز للحوته كي سو كونسونطر فاش في الراس ديالها لازم يبدا طيب باش يمص داك المخ ديال يعني كتجيك بنينه فيها الاقامه وداك الشيء كتاكلها باللون كداك التمصماص وداك الشيء. المهم راه ماشي للدون كاين الميركور والبلون كلهم كونسونطرين في العظومه في لي زاغيت وداك الشيء ديال الحوت دونك كل الحمى وداك الراس بلا ما تجبد لها عينيها خلاص. بصراحه هذا موضوع
مهم خصنا اللي كنتناقشوا فيه دابا. وانتم المستمعين الا عجبكم الموضوع بغيتوا تناقشوا معنا راه قضيه سهله، يمكن لكم تخليونا التعليقات ديالكم ولا الملاحظات ديالكم في الصفحه الرسميه ديال رحله الصيد، ولا عبر الموقع الرسمي ديال راديو دوزام، ولا كذلك اتصلوا بنا مباشره. كنستقبلوا المكالمات ديالكم الان عبر الرقم 0522 67 41 42 05 22 67 41 42. اللي عندكم شي سؤال في هذا الموضوع ولا عندكم حتى شي حلول علاش لا تكون عندكم شي طريقه اخرى اللي نقدروا نستعملوها في الصياده ديالنا مثلا شي تعاوننا باش نحتفظوا على البحر ديالنا. فوالا باش نحتفظوا حيت الهدف ديال هذه الساعه اللي كنهضروا السي محمود اسمح لي قطعتك، مازال صبع الخادم مازال كيهرسوا الحجر وكيتهز، القنفذ ديال البحر مازال كيتهز الا كان باقي مازال لي مصغورين مازال كيتهزوا، البولب الصغير مازال كيتهز. انا اللي كنطلب il faut qu'on fasse bouger. الدوله il peut pas tout faire. حنا هاد لي زاسوسياسيون ابار بون متفق معاك الحوته صيدتها مزيانه ولي كومبيتيسيون مزيانين، ça c'est une bonne chose. Mais il faut pas qu'on tombe dans la routine, toujours des photos, des photos. Il faut qu'une action auprès des citoyens. Il faut تكون دور عندنا فعال auprès des citoyens. Sensibiliser les gens. دابا الناس هما كيمشيو للبحر، هذاك الزبل اللي كاين اللي كيلوحوا دي بلاج دابا ما كتوصلهمش صاحبي، راه سي انكرويابل، سي انكرويابل باش تشوف الزبل اللي كيبقى. الناس اللي كيعوموا او موان لي ساسوسياسيون يسونسيبيليزيو لي جون لي زونفون. فهمتي ولدك مدير عينك على ولدك ما تغفلش عليه، راه تجي غير موجه تحيدو، راه لا فورس دون فاغ غير الناس باش يعرفوها، راه لا فاغ ملي الدفاغ كتضرب راه سور عندك اون فورس دو 1 طون سور 1 متر. سي انت لا فيك 1 متر شي واحد اللي فيه 1 متر 70 راه شوف راه عندك بلوس واحد 1 طون 300 اللي كتضربك كتضرب. وايماجين علاش كيكون واحد الصياد كتجي الموجه كيتهز. هادشي بغيت الدور نخرجوا من هاد لا ريبيتيسيون ونحاولوا نسونسيبليزي دو بليز اون بليس الناس باسكو ايزون بوزوان لي جون خاصهم يعرفوا بزاف د الحوايج كنجهلوهم. بصح خصنا حتى حنا خص المجتمع المدني لا السلطات المسؤوله لا في التعليم ديالنا لا في كل شيء، خص كل شيء يكون عنده نفس الهدف ونفس التوعيه خصها تكون شامله في هذا المجال البيئي بالخصوص لان باقي فيه On remercie énormément Deuxième اللي عطاتنا هذه l'occasion qu'on n'avait jamais avant et maintenant ça nous permet un petit peu au moins de parler, les gens vous écoutent et on essaie de sensibiliser sur beaucoup de choses. حد بزاف ما يدار بزاف ما يتقال. نشوفوا معنا واحد المكالمه السي كمال اللي معنا السي يونس من مدينه تارودانت. مرحبا سي يونس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. عليكم السلام ورحمه الله. الحمد لله بارك الله فيك، كل شيء بخير الحمد لله سي يونس، كل شيء لاباس بارك الله فيك. شنو بالك في هذا الموضوع السي يونس؟ وراه خير كتونسونا كنتسناو هذا البرنامج هذا الفريق صبروا لنا ساعه راه قليله شويه. نعم وساعه قلت قليله هذا البرنامج هذا، وغنحاولوا ان شاء الله مع الاداره ان شاء الله في ان شاء الله. حنا راه البحر بعيد علينا كنمشيو كنسافروا اللي حنايا راه بغينا نمشيو ليه. اييه نتوما بعيد عليكم. وراه هي مشينا شنو البحر اللي كتمشيو ليه نتوما اللي مسا؟ نعم مسا كنمشيو لمسا نواحي اكادير. هي نواحي فوت اكادير تما فيه العلاوات فاليز فيه العلاوات تما دايره سارقه كوربينا الايامات هي اللي كاينه الكوربين. صحتكم اخويا. كوربينا هي المصايد اللي معروفين في نواحي الماسه، شي مصايد معروفين كاين سيدي الرباط كاين. حنا كنمشيو لواحد البلاصه كيقولوا لها دارور باش معروفه هاد دارور؟ بعرور ماشي دارور. بهرور وي بهرور. ما كاين المصايد تما بزاف. باش كتعاملوا الكوربين سرديل سيبيا؟ لا كبيله. كبيله كاريمون ضاربه على كبيله. واش ديما ولا غير هاد الوقيته؟ لا هاد الوقيته باش كتكون هاد الوقيته ضاربه على كبيله. هي هاد الوقيته. وكاين شي كوربين كاين 5 كيلو 6 كيلو 7 كيلو كاين حتى 14 كيلو شدام اللي يلاه داز لها شدت تما ديال 14 كيلو تبارك الله. هاد اليامات راه نعم. وداك السيد مسكين اللي شد هذيك ديال 14 مات مسكين تما في البحر الله يرحمه مسكين. لا حول ولا قوه الا الله يرحمه. وحلات اللي هو من تلذني انا مسكين الله يرحمه في هذه المناسبه هذا مسكين الله يرحمه. كيفاش نقدروا نستافدوا من هذا الاخطاء اللي يقدر يرتكبها الصياد وعارف بان راه هضرت على البحر بان البحر خطير وخصنا نحترموه؟ اش كان وقع؟ كاين داك الربيع دابا كاين واحد شويه د الربيع. هي وقيته هذا والتكروشات اللي سميتها تما بغى يحيد هذيك فاش سميتو هو يزلق وطاح.
بغى يهبط يجبد يفك الصناره. لا الصناره يذكر واش هاد اللي فجر فهكا بغى سميتو ويز لك مسكين قطع الله دايم الله. الله يرحمه. الله يفكها. والله الانسان توفى الحضار وما كرهش شي واحد. المهم اللي غيدير الجلي ديالو باش الجلي ديالو. المهم راه الوقايه خير من بصح الوقايه راه ديما كنقولوها في هذا البرنامج ديالنا. كنقول ان ابن الرئيس ملي بغى يحط رجلو يعرف راسو فين كيحط رجلو. المسيد الا ما كنتيش عارف الحفاري ديالو عارف حيت بعض الخطرات كنشوف شي رياسكي البحر طالع هو كيتم غادي داخل باش عندك صحاب بيلوطا كيزعموا البيلوطا خويا كيشوف يعني هو في الحدود ما كيشوف مورا الموج وكيشوف سميتو كيمشيو لشي بلايص ماشي هما هذوك. عندك شي سؤال سي ولا شي فكره في هذا الموضوع اللي ناقشنا اليوم ديال الدون ولا الكميم يا اخويا؟ واش قلتي كاين شي حاجه ديال البلاستيك ولا مزيان؟ انا كاين شي حاجه بحال هكا راه مزيان. كاين اخويا مغطيه بالبلاستيك ولا ديفيرونس. البلاستيك ما يقدر يتحل على 500 عام. دونك ما نكونوش حنا هنا مي او موان غير من هذاك اللدون مع الملح كيبقى كيطلق وكيجي وداك اللدون دابا راه كاين اكثر يد الرويس دابا دوك اللي كيتباعوا. شوف هذا سوا كيسيبوا الراس وكيطيح لهم رخيص. ما سمعتيش ما تبعتيش معنا سيونس قال لك هذاك المشكل فاش كتصوبوا راسك فاش كتبغي تذوب هذاك اللدون خطار ما باش تصيد به. هذاك الشيء اللي سيرتو الا ذوبوا في شي بلاصه اللي زعما في وسط الدار ولا شي حاجه راه خطر عليه وخطر على وليداته زعما. رب السلامة. شكرا اخويا. شكرا لك على التواصل ديالك سيونس شكرا لك سيونس وشكرا لكم مستمعينا على التواصل ديالكم مع البرنامج. وانتم كذلك اذا بغيتوا تتواصلوا معنا مرحبا بكم في برنامج رحلة الصيد على راديو دوزام كل جمعة من 12 ل 1 الليل. الرقم ديالنا هو 0522 67 41 42. معنا اتصال ثاني معنا السي محمد. مرحبا سي محمد. يا صديقة كل مكونات إذاعة راديو دوزام معكم. مرحبا سي محمد. شنو مدينة سي محمد؟ مدينة أسفل عاصمة السرير وعاصمة السرير بامتياز. شنو مدينة قال؟ أسفي. المدينة الغنية والغنية في ثرواتها المادية والبشرية والمعدنية وكل شيء. مدينة غنية للأسف الشديد ولكنها مفقورة. نعم. اسمح لي. مدينة غنية مدينة أسفي ومن لا يعرفوها مدينة أسفي. وعاصمة الباجو بالشوكولاتة واللوز. الحمد لله. وعاصمة الخزف وعاصمة السرفيس. الحمد لله. احنا بالنسبة لنا كاين الشاطئ المسجد ديال السواريه القديمة. السواريه تبارك الله راه شي ذهب كيخرج منه راه الخير تبارك الله. وعلى ذكر بالنسبة كنوجهوا واحد التحية للبحارة المغاربة في مكانه في المغرب الحمد لله. النقطة اللي ربما اللي هي كنضيفها انا زيادة على الاخ اللي تكلم دابا. مثلا الناس في السواريه القديمه واخا الناس ساكنه ما قارينش البحاره كيعرفوا التوقيت ديال امتى يخرجوا كيعرفوا التوقيت واش البحر كبير وهذا فهمتينا. نعم كيعرفوا التوقيت يعني ضابطين شغلهم واخا مساكن ما عندهمش شي مستويات دراسيه يعني المعظم ديالهم ابناء العالم القروي وكيعرفوا كيفاش كيجريوا الخروج ديالهم والدخول وحتى الرئيس مثلا ديال الزورق كيكون على درايه وعنده سميتو عنده خبره وباش ما يوقعش فيهم لان الحديث السواريه شويه قاصح شويه ولكن الحمد لله ما كاينش حوادث. هذه من جهه. من جهه ثانيه سمعت شي واحد الاخوه الاسد معك تكلم على التاثير. راه التاثير استاذ خصو يكون التاثير ديالنا ديال المغاربه في جميع القطاعات. التاثير للاسف الشديد انا كنتحمل مسؤوليه ما اقول. التاثير دابا في الاذاعات ولا في في التلفزيون كيبقى فقط على الورق. راه مثلا نهضرك على الاحزاب احنا هذه بعيد عن الموضوع. نعم. تيقول كنعطوا الاحزاب مثلا السياسي تيقول كنعطوا الشباب كذوب ما كاين والو. التاثير قضيه النظافه في هادشي ديال البحر الشواطئ ما كاين والو داكشي قليل. لا ماشي ما كاين والو كاع حتى لهاد الدرجه. لا كاين خدمه وكدار كاين ناس زعما ماشي انا ماشي كندافع على حزب ولا كندافع. كاين الناس اللي خدامين كاين الناس اللي مناضلين ولكن نقدر نقولوا هادشي قليل. نقدروا نقولوا ان
كاين اللي بحال دابا النظافه حنا محتاجينش مثلا بحال دابا النظافه. الا كنا كنهضر انا والسي كمال قبل ما ندخلوا البرنامج. نعم سيدي. كنت هذا الاسبوع كنت في النواحي، كنت في اكادير، والبارح علقوا اللواء الازرق، خداوه لابيل اللواء الازرق هذا العام وعلقوه في سميتو. قلت لي راه الاشكاليه ماشي في النظافه ديال الشاطئ. نعم. اكادير الجماعه ولا الجهه ولا سميتو حاطين ميزانيه كبيره على هذاك الشاطئ باش يبقى نظيف. قلت لي حنا نورمالمون خصنا نعرفوا الشاطئ ديالنا باش نضيف، خاصو يكون نظيف بلا ما نحتاجوا نجيبوا العمال النظافه كثار باش يولي الشاطئ نظيف. خاصنا هذاك المواطن ديالنا اللي كيمشي للبحر ملي كيسالي خصو البلاصه ديالو كيما مشى يخليها يلقاها. سي كمال جاي وجاب لنا معاه واحد اللابيل وواحد التيكيته اللي بصراحه عجباتني بزاف. مرحبا. الحمد لله. انا غنختم بواحد الكلمه بسيطه. نعم سيدي. معايا احنا الحمد لله في 2017 نعم خصنا نهتموا ببلادنا كمواطنين كاملين يعني كمسؤولين مواطنين احزاب المدرسه. غنبقاش الخطاب المشكل المدرسه راه انا كنتالم من المدرسه. تصور الدري ولد التاسعه ما كيعرفش شنو هي 59. انا عندنا الدري هنا في المدرسه تصور 59 ما عارفهاش 59 اون فرونسي. كان واخواته ما عارفهاش للاسف. كنتاسفوا. حنا قرينا اللغه الفرنسيه، قرينا قروين المغاربه الحمد لله ديالنا، قرينا الرياضيات، قرينا العلوم الطبيعيه، الفيزياء الفرنسيه. واليوم راه شنقول لك ويقرا الفيزياء واسي محمد ويقرا الفيزياء ويقرا المات، يقرا حتى بالشلحه، يقرا بالامازيغيه، يقرا باللونجلي بالشينويه، يعرف يدير شي حاجه. انا هذه بالنسبه لي يقرا باي لغه بكان. كاين القرايه وكاين الوعي استاذ. راه الوعي لا علاقه مع القرايه صراحه. نرجعوا الموضوع ديالنا سي باش ما نخرجوش بزاف طولنا فيه. قول لي شنو بالك في هذه القضيه ديال الدون وديال الدون دابا اللي كاين بالنسبه للدون. الناس ما عندنا في الاساسي مثلا تبارك الله محترفين كاين عمل احترافي كيخدموا باحترافيه وناس تبارك الله مصورين رزقهم عايشين مصورين رزقهم. وبالنسبه للحوادث انا شفتهم قليل داكشي عندهم قليل. وهادشي اللي شفت انا دابا كنهبط مره كنهبط للمرسى كنشوف الناس انا طريقتهم زوينه وناس بسطاء وتيخدموا. واش نقول لك نتمناو لهم حياه موفقه وكنشكركم بزاف على هذه البرامج. شكرا لك. وحنا مغاربه خصنا نعتزوا بالمغربيه بمغربنا ونكونوا فخورين بسيدنا وبمغربنا وبكم انتم اللي كتنورونا بهذه البرامج اللي هي قيمه جدا. والسلام عليكم ورحمه الله. شكرا لك سي محمد ومغاربه حتى الموت. ومعنا اتصال اخر، معنا سي وديع من مدينه الدار البيضاء. مرحبا سي وديع. سي محمود كي داير سيدي؟ بخير الحمد لله بارك الله فيك. خويا بغيت نشارك معك مرحبا اليوم. مرحبا. كنشكر هذا الضيف تاعك سي كمال. مرحبا خويا مرحبا. وبغيت ندخل معك اخويا على قبل لي بلون كاين دو فولي هنا. كاين فولي ايكولوجيك وفولي فينونسي. ايكولوجيك زعما متفقين فيه 100% كاملين نكونوا متفقين فيه. فينونس قلت لك ايكولوجيك فولي ايكولوجيك متفقين فيه 100% زعما لي بلون خصهم يكونوا بلاستيفي. كاين الفولي فينونسي دابا هاد لي بلون بلاستيفي غاليين شويه كيديروا بين 10 دراهم حتى 15 درهم. يعني بالنسبه لينا حنا زعما بالنسبه للناس كاين الناس اللي يقدروا يشريهم، ولكن واحد اللي كيعيش من هذه الحرفه راه صعيب باش نقول ليه خذ واحد البلون واحد ب 10 دراهم ولا 15 درهم عاد شوف شحال يقطع عليه من واحد نسبي في النهار. اون بليس دو سون لي بلون اللي كاينين دابا اكطوال كاينين سوا بيراميد سوا بورتوغيز زعما الكوليسون ما كاينش اكطوالمون ما كاينش كوليسون. نعم زعما هنا كاين واحد غومونت شويه زعما ما نقدروش نستعملوا كلشي زعما 100% دي بلون بلاستيكي. نعم نقدروا نديروا وسائل اخرى دي التيرناتيف. كاين دي سوليسيون انترميديير ولكن ماشي افيكاس 100%. زعما نقولوا الحجر زعما قلنا زعما كاينين دابا دي موديل زعما اون بيير ولكن غير ساكوت شير انت ابار كي كوت شير. غير هذاك بغيتك غير تفكر في السيد اللي كيصوب البلون. هذاك البلون اللي كتشري انت رخيص ب 3 دراهم هذاك السيد راه له هزيتيه دابا كتلقاه كيصوب في دارو راه له هزيتيه ودرتي لي ديزاناليز ديال الدم راه تلقى فيه البلون عنده راه لا فابور ديال هذاك السيد ما نهضروش عليه. لا سي كمال متفق معك انا 100% ولكن شنو هو الحل؟
شنو لا سوليسيون هو الحل. لا سيتادير اجي نقول زعما كاين 12 درهم. ما كنهضرش على الناس اللي كيصيدوا في الصحراء، لا انا ما كنهضرش اللي كيصيدوا في السيرف كاستين باغ اكزومبل. الا شرا اللونه بلاستيك هذاك البلاستيفي ولونسها في الرمله، شحال كدير ليه بعد نوبه 120 وكنتي كتحاول على الصيده، راه كدير لك كتبقى عندك فهمتها كتقطع. لا ولكن متفق معك السي كامل. السيرف كاستينغ انا البيراميد ولا البورتوغي كاينين هذوك 100%، ولكن الكوليسون هضرتي على الكوليسون، متفق معك. الكوليسون ما كاينش. الكوليسون كاينه ميثود اخرى ديال الكوليسون اخويا. شناهي؟ كاينه ميثود اخرى ديال الكوليسون، هي ديك الجعبه الصغيره، الجعبه الصغيره اللي كتجلسي في السبيب وفيها كتلصق اللونه الاخرى وكيولي كوليسون. هذاك بور لي بواسون ميفيون، هذه داخله في لي تكنيك دو بيش تا هما. هذيك هي تي سوليسيون. اجي نقول لك، اجي غير اسمعني. واش الا بغيتي ملي كطيب شي بيضه واش كتهرسها ولا لا؟ بيان سور. دونك سا ديبون واش باغا مسلوقه ولا مقليه. لا دويت على المقليه، خلينا مسلوق. لا كتهرسها. هو قال لك اخويا كيما كيقول لك بور فيغ اون اومليت il faut casser des œufs. يفو علاش نقول لك، افكر لي جينيراسيون اللي جايين. عرفتي ديك المالادي دو بلون، وايماجين ولدك انت ولا ولد شي واحد اخر، راه قال لك ولا تؤمنوا حتى تحبوا لاخيك كما تحبوا لنفسك، ياك كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. راه ما يمكنش تشوف الدري كي دوفيان كريتان، سا فدير كريتان كيتبلد في راسو الي بيردو بور لا سوسيتي. وعارفنا في البلاد لا كوفرتور ما كايناش وما كاين والو، هذاك الدري ضاع. علاش انا ما نديرش واحد لي فور وندير واحد الساكريفيس وجو سي بان هذاك اللي ما عندوش كيخسرهم في قنات اخرين. نو مدي با انا زوج درهم تغلبوا. انا نهضروا حنا مغاربه ولاد البلاد وحنا واقعيين، ياك ياك حنا واقعيين. شحال ديال الفلوس كتطرق عند الحوات اللي ما عندوش في حوايج اخرين. الوغ ما تقولش لا خويا 12 درهم تغلبوا، هذه راه ما تغلبوش. حنا مغاربه وعارفين التيران كيدير. لا سي كمال انا متفق معك. زعما كاينين الناس اللي عندهم لا بوسيبيليتي باش يشريو زعما بلون واحد ب 12 درهم تاع 100 غرام، ولكن راه كاينين شي ناس راه نفوسوا اكادير لتحت، راه زعما هذاك هو العيش تاعهم. امبوسيبل تقول لي زعما بغى يقول لك زعما انا زعما خصنا نقلبوا على دي سوليسيون زعما اللي يكونوا موان شير ويكونوا افيكاس. نعم افيكاس وعلى بورتي تاع الناس كاملين. زعما نقلبوا على دي سوليسيون متفقين كجمعيات كشركات مجتمع مدني نشاركوا كاملين. انا زعما سور لو بلون ايكولوجيك انا متفق معاك. زعما هادشي خصنا نحاربوا، زعما خصنا نحيد غير هما لي سوليسيون اللي خصهم يتلقاو خصهم يكونوا زعما متفق معاك. زعما كل شيء يقدر شوف انت متفق معاك 100%، ولكن اون اتوندون نلقاو سوليسيون. راه كاين المغاربه راه عندهم لا كرياسيون تبارك الله، يقدروا يصوبوا دي مول يصوبوا هذا. اون اتوندون غير الناس اللي كيقدوا يشريوه يكومونس باغ بلاستيك بلون. ديجا اون فا اليمي تبقى واحد 70% يلاه 70% كتصايد بالبلون الاخر. غنكونوا نقصنا لا كونتيتي ديال البوليسيون. لا ما تظنش بحال انا جو بو انت تي بو محمود يل بو. دونك نبداو حنا وخلي الاخرين ان شاء الله ملي يلقاو سوليسيون يشريو الاخرين. اش بغيت نقول لك؟ ايوا سيدي مزيان هادشي اللي بغيت. شوف حنا غير كنبغيو فيغ بوجي لي شوز، نبداو غير بشويه ودقه يحمل الواد. شحال من حاجه كانت عاب فكره في الاول ومن بعد كتطور وكتولي. نبدا انا وياك اخويا وتوكل على الله. تيسونسيزي صحابك حتى هما اون با ديميني. حنا نصيدوا هذا واللي ما عندوش الله يكون في العون. الله يكون في العون. هادشي اللي كاين. سي كمال الوقت راه كيجري بزاف، بقينا واحد 10 دقائق غناخذوا فيها واحد جوج المكالمات. غيكون معنا السي مروان من بركان، وغيكون معنا كذلك السي وديع اللي غيحدثنا على المسابقه اللي غتكون ان شاء الله بمناسبه عيد العرشه تكون في النواحي ديال تطوان. مرحبا السي مروان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كنشكركم على هذا البرنامج اللي درتوه تاع السيد القصابه، فكره مزيانه مخيره، كنشجعكم على هذا الشيء. ميرسي بوكو. سي مروان يمكن لك تنقص من الراديو عافاك، راه نقص من الراديو لا بعد منه، ولا كان حداك شي حد في العائله ولا شي حاجه كيتصنت يمكن لك تبعد شويه. لا ماشي مشكل، مرحبا. يعني هذا كيعطينا واحد الصدر. هذه الفكره نتاع البلون بلاستيفي حتى هي مزيانه، وسبحان الله حتى حنا الجمعيه نتاع كيتأسس جديده. نعم سميت الجمعيه؟ جمعيه بنيز ناس اللي هو الصيد بالقصبه. نعم فكره مزيانه. احنا بعد سبحان الله راه كنستعملوا هذا البلون هذا البلاستيفي راه مزيان. الاعضاء الجمعيه كاملين حنا الاعضاء تاعنا سبحان الله كنستعملوه. تبارك الله عليكم، فكره الله يبارك فيك. نعم ايوا بغيناكم تشجعوا شويه هذا الشرق، ما كيهضروش عليه بزاف.
مرحبا. وهانت شوف بالنسبه للبرنامج ديالنا، راه اي واحد تيتصل بينا ولا اي واحد عنده فكره في هذا الموضوع، راه هذا الدليل. واش هذا الدليل هو انك انت مشارك معنا. لا ما كاينش واحد الكوطه ولا شي حاجه. حنا اللي بغى يشارك في البرنامج ديالنا في الهواء في رحله الصيد راه مرحبا به في اي منطقه في المغرب. ما عندناش لا تفضيل لا الشمال لا جنوب لا الصحراء لا كل شيء مغرب واحد. ومرحبا الله يحفظكم، الله يبارك فيكم، ومرحبا بكم. شكرا. حنا عندنا هنا مصايد مزيانين، هنا عندنا قابويه وراه فيها بزاف المصايد. وان شاء الله ضروري رحله الصيد، ضروري نديروا شي زياره ان شاء الله للنواحي. مرحبا. سي محمود راني هضرت معاه، راه من الشرق. سي محمود. اي شكون محمود شطيطي؟ اييه ما هو راه هضرت معاه، وراه حتى حنا غادي نديرو واحد المسابقه ان شاء الله، غادي تكون في شهر 8 ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا. كنشكركم على هذا البرنامج، كنشكركم جزيل الشكر. الله يكمل عليكم بخير. شكرا. حاولوا تسونسيبيزي بزاف، يديروا البلان بلاستيك راه مزيان، سي بون شوز. الله يكمل. شكرا لك سي مروان وسي كمال. الوقت راه دايز كيجري. قبل ما نختموا الحلقه ديالنا غناخذوا واحد السيد اللي معنا، سي كنا هضرنا في الاول البرنامج على واحد المسابقه اللي غتكون بمناسبه عيد العرش. معنا السي طارق عمري. السي طارق عمري اللي غيحدثنا على هذه التظاهره الرياضيه، شنو هما الشروط المشاركه فيها، امتى اللي دات البروغرام. مرحبا السي طارق. السلام عليكم سي محمود. وعليكم السلام ورحمه الله، ومرحبا بك في راديو دوزام مع برنامج رحله الصيد. شكرا على الاستضافه، الله يجازيكم بخير. العفو سيدي، هذا واجب ديالنا. الله يجازيكم. يمكن لك تحدثنا على هذه التظاهره؟ طبعا بدا نعرف بعدا بالجمعيه ديالي، جمعيه ميدكاست للصيد الرياضي بالقصبه والبيئه. هي جمعيه حديثه، يلا عاد اسست هذه تقريبا واحد شهرين، وكانت بين لي بيلي ديالها الاخوان معايا في المكتب معروفين على الساحه الرياضيه بالنسبه لصيد القصبه. نعم. والحمد لله توجنا بانتاج واحد الجمعيه اللي دابا كتنشط في الدومين هذا. نعم. ومن بين المسابقات اللي شاركنا فيهم مسابقه ديال لا جولدن ليغ في العيون. نعم. ومسابقه ديال مارتيل ديال نعم السياحه ديال مهرجان السياحه بيتو، زائد المسابقه الوطنيه اللي كانت تنظمت من طرف جمعيه القصب الكبير للصيد القصبه والبيئه، اللي مشكورين على التظاهره اللي نظموها في واحد النيفو عالي بزاف. نعم. كانت المشاركه ديال 15 جمعيه، والحمد لله تمكنا باش نحتلوا في اول ظهور رسمي الرتبه الثانيه. نعم. في النسخه في هذه النسخه هذه. وبالنسبه باش غنتوجوها ان شاء الله بتنظيم واحد المسابقه اللي غتكون في لو 29 نعم. هذا الشهر هذا. نعم. مناسبه لعيد العرش المجيد. نعم. غتكون في لا سيمين بروشين ان شاء الله الرحمن الرحيم. ومرحبا بكم ان شاء الله. دعوه هذه دعوه الحضور ان شاء الله معنا ان شاء الله. غتكون مشاركه 50 مشارك. 50 مشارك، العدد محدود يعني ما كاينش اكثر من 50. هذا الشيء اللي قدرنا عليه دابا لحد الساعه، ناحيه لا لوجيستيك وناحيه ديال المصيد. نعم. ديال المصيد